شوف شقد صار. هم فشلت. بقى على الرقم القياسي الأخير، خلينا نروح له. عفي طبعا وصلنا للرقم القياسي الأخير. أدري راح تقولوا ليش قاعد، ليش ما أدري شنو. خل أطلع لكم هنا أنا ايش كاتب على السريع. الرقم القياسي الأخير اللي هو أسوي دائما هيج، هاي حركتي المفضلة، حد يسألني ليش. الرقم القياسي الأخير اللي هو أسوي 120 push up. وقف وقف لازم انصدم. 120 push up أو تمرين push up خلال كم؟ خلال 120، خلال دقيقة كاملة بس. تمام، 120 push up خلال دقيقة كاملة. okay، فهسه يلا خلي نروح لل push up، وما نروح، هو هنا أنا قاعد بس خل أطلع لكم الوقت. شفتوا حبشكلات. مهم هنا صفر آية ونحطه دقيقة 1 minute. راح أقلبه هيك حتى تشوفون الوقت. هو المايك راح يكون هنا. طبعا تلميح، جايتكم حلقة عضلات أو بيها عضلات أو مو حلقة، ما شي جايكم، تراقبوا. أنا مثل ما قلت لكم نحاول نغير محتوى العراق، فحطوا like واشتراك ويا يكونوا جزء من هذا التغيير. okay، فخلينا نوصل، أنا مشترك بس خلينا نوصل يا أخي. حط like واشتراك، حط like واشتراك. حبة حبة، طلعت كلمة حباب، يعني تدرون شنو؟ أوه، هذا خشب. 1 2 1 2 3 4. ليش أنا أحسب مؤقت؟ طبعا غيرته. تمام، راح أسوي plank لمدة دقيقة. آخ يا ربي، حط like واشتراك. الوقت ما قاعد انت تشوفه. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. يا رب يا رب يا رب يا ربي. متت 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 بطني. آخ، نجحت بهذا الأخير، نجحت بيه. حط like واشتراك ويلا تيمان الله، يلا روح تيمان الله، like واشتراك تيمان الله، يلا شباب.